السلام عليكم، مرحبا بكم درس جديد من دروس البهجة أكاديمي. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نصوبوا لاكلي والطابل. اذا غادي تاخذوا لاكلي ديالكم تكونيكتيوها للبيسي، ومن بعد غادي ديروا البوطون ويندوز ار باش يعطيكم اكزيكيتي. من بعد غادي تكتبوا سي ام دي، اولا ممكن في الويندوز 7 ديروا ديماري تو لي بروغرام. غادي تمشيو الاكسسوار ومن بعد غادي تلقاو انفيت دو كوموند وغادي نديرو اوكي. بجوجهم هاد الطرق هادو بجوج كينفعو باش نفتحو لانفيت دو كوموند. نديرو اونطري، غادي يعطينا لانفيت دو كوموند بحال ما هكذا. شنو غادي نديرو؟ اول حاجه غادي نمشيو ناخدو نكتبو لا كوموند الاولى. عندنا 10 لي كوموند اللي منين كنساليوهم كيعطيونا لاكلي بوطابل. اذا اول كوموند فيهم هي ديسك بارت. هاد لا كوموند هادي كتحل لينا انترفاس وحده اخرى، غادي يعطيكم باش اكزيكيتيوها اون طونك ادمينستراتور. غادي ديروا وي، من بعد غادي تفتح لكم هاد الانترفاس هادي. بالنسبه لهاد الانترفاس هادي غادي نكتبوا فيها ليست ديسك. ليست ديسك هي عطيني لي ديسك اللي كونيكتي للبيسي ومنهم غادي تبان لاكلي ديالكم. بالنسبه لاكلي هنايا عندي هي هاد رقم 2 فيها 3894 ميجا، 4 جيجا تقريبا. من بعد كنسيليكسيونيو الديسك اللي بغينا. حاولوا مزيان تسيليكسيونيو الديسك اللي بغيتو، حيت الا سيليكسيونيتو شي ديسك اخر، مثلا ديسك شي ديسك اخر مكونيكتي البيسي ديالكم، تقدروا تفورماتيو وهذوك لي زانفورماسيون ما غاديش يعاودوا يرجعوا. اذا غادي نديرو سيليكت ديسك والرقم ديالو اللي هو رقم 2 وغنديرو اونطري. غادي يعطينا ان لو ديسك 2 اي ماتنون لو ديسك سيليكسيوني. من بعد ما كنسيليكسيونيو ديسك 2 غادي نمشيو ونديرو كلين. كلين هي فورماتي، بمعنى الا عندكم دي دوني في لاكلي راه غادي تمحاو. حاولوا انكم تكونوا ديجا محيتوهم ولا حولتوهم لونبلاسمون واحد اخر. غادي نديرو اونطري، غادي ياخذ واحد الوقت حتى ينيطوي لاكلي. من بعد غادي نديرو كوموند واحده اخرى اللي غتكريي لينا واحد البارتيسيون، غتكريي لينا واحد البلاصه جديده اللي غادي نحطو فيها داك لو سيستيم دو فيشي اللي بغينا. اذا غنديرو create partition primary. هي كريي واحد primary هي كريي واحد البارتيسيون بريمير. اذا هنا غادي يكريي لنا واحد البارتيسيون اللي غادي نعاودو نتحكموا فيها. عطانا الميساج ديال ان ديسك بارت ا ريوسي ا كريي لا بارتيسيون سبيسيفيي. من بعد غادي ندوزو لحاجه اخرى اللي هي اكتيف. بغينا ناكتيفيو هاد لا بارتيسيون باش من بعد ندوزو نديرو كوموند واحده اخرى. لا كوموند اللي كتبع لينا اكتيف، دابا عندنا واحد لا بارتيسيون ماكتيفيا ولكن ما فيهاش سيستيم دو فيشي. اذا خصنا نكريي واحد سيستيم دو فيشي. كيفاش غادي نديرو؟ غنكتبو فورمات وهنايا كنديرو بالنسبه فرونسي كنقولوا سيستيم دو فيشي، بينما بلونجلي كنقولوا فايل سيستم. اذا غنديرو اف اس ايغال وغادي نكتبو نوع من انواع السيستيم دو فيشي. ديجا كتعرفوا الفات 32. الا كتعرفوا لي سيستيم دو فيشي كتعرفوا انه عندنا فات 32، كاين الفات 16، كاين لين تي اف اس. هنا ممكن ديروا اي سيستيم دو فيشي بغيتو، ولكن من الاحسن ديروا فات 32. بالنسبه للناس اللي كيعرفوا الفورماتاج اولا ديجا فاتوا فورماتاو شي ديسك دير، غيعرفوا ان في الفورماتاج كاين الفورماتاج رابيد وكاين الفورماتاج العادي. اذا الا بغيتي دير فورماتاج رابيد كتبع مورا هاد الكلمه هادي كدير كويك، بمعنى رابيد. كيعطيك هنايا كيبدا الفورماتاج وكيعطيك البورسونتاج. اون فوا يسالي الفورماتاج غادي يقول لك راه ديسك بارت ا فورماتي لو فوليوم. هنا ممكن انك تعطي لهاد لاكلي واحد الحرف، تاسيني ليها واحد الحرف اللي هو اللي كيولي كيخليها تيكزيكيتا اوتوماتيكمون. غادي تلاحظوا دابا اون فوا نعطيوها واحد الحرف غادي تلونسا هاد لاكلي. اذا غنديرو اساين ونديرو اونطري. هنا كيف لاحظتوا ها هو هذا تحل اوتوماتيكمون هاد البلاصه هادي، بمعنى لاكلي ديالنا ولات دابا كتلونسا اوتوماتيكمون. وهنا قال لنا ديسك بارت ا كوريكتومون اسيني لا لتر دو ليكتور و لو بوين دو مونتاج. دابا شنو اللي بقى لكم؟ غادي تاخذوا نحط هذه هنايا. ديجا هنايا قلنا كاينين 10 لي كوموند
العشرة لي كوموند. دابا وصلنا 8 باش نكملو 10. في الاول كدير اكزيت، وشنو كيدير؟ كيخرج من ديسك بارت، والمره الثانيه كدير اكزيت وكيخرج دابا من سي ام دي، وها انت ساليتي. دابا شنو اللي بقى ليك هو انك تاخد داك السيستم ديكسبلوطاسيون اللي بغيتي تانستالي، الا مثلا عندك في سي دي ولا في دي في دي، غادي تاخدو. نعطيكم هنا اكزامبل، مثلا عندي هنايا الويندوز 10، كتاخد لي فيشي ديالو، ما تاخدهمش في دوسي وتحطهم، خد لي فيشي نيشان، داكشي اللي كاين وسط من السي دي بالسيت اب وهادشي هذا، غادي تلوحو البلاصه اللي عندك اللي صوبتيها في لاكلي. الا كان لاطاي، هنايا عندي انا مشكل ديال لاطاي، هنا قال لك بلا الويندوز 10 راه فيه فوق من 4 جيجا، انا عندي غير 3.79 جيجا اللي ديسپونيبل. هنا خاصني 378 ميجا باش يقدر يكمل لي العمليه هذه. اذا بالنسبه لكم نتوما غادي تلونسيو، غتلوحوا لي فيشي ديالكم، غادي تلوحوا هنايا، غتحيد لاكلي ديالك، طفي البيسي وترو ديماري. الا كان شي مشكل اخر غادي يكون في الفلوغدغ ديال لو بوت اللي كيكون في البيوس. بينما بالنسبه لاكلي باش تكون بوطابل، هادو هما هذه هي لا ميثود، وهكذا كتكون ساليتي الكرياسيون ديال لاكلي بوطابل ديالك. شكرا على التتبع ديالكم، نشوفكم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله.